صباح الخير عليكم الشيرات، كي صبحتوا؟ كي راكم دايرين؟ كي راكم دايرين مع الصحة؟ كي راهم وليداتكم؟ كي راهم غاشيكم؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس يا رب العالمين. نبداو بسم الله ونصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الشيرات نبدا معاكم نهاري تاع اليوم. اليوم بديتها بال marché، هي كانت خاصتني الشيرات خواتاتي شوية خضرة، هيا روحت نشري، ديت ال chariot تاعي خواتاتي وروحت لل marché، شريت شوية صوالح، هي شوية شوية، راكم عارفين الخضرة خواتاتي والله لا راهي النار. هيا شي كما كنتو تشوفوا هنايا ديت كاع شوية شوية. هنايا الطوماطيس عندي تما كانت عندي من قبل، هيا شريت غير زوج حبات. الطوماطيس عارفين راهي 25 mille، واحد يبيع فيها 23 mille، الفلفله تاني 20 mille، زعما غير سكتي برك. شا باغي نديرو؟ الحمد لله حنا شارين شارين، وكنا نشرو غير حبه حبه، شا باغي تاكلي؟ الحمد لله يا ربي وصاي. كما قلت لكم الشيرات هذه هي، شا باغي نديرو حنا شارين شارين الخضرة، غير البطاطا اللي راهي شوية، كاين اللي يبيع فيها 6000، كاين اللي 4 8000، صافي يا ربي 7000، والثوم تاني راه غالي 120 mille. هيا اش باغي نديرو؟ الحمد لله. هيا وشريت كما قلت لكم، شفتوا الحليب، شريت الحليب وكنت باش ندير شوية تاع بحال بيجا في خاطري، هيا قلت ندير شوية تاع بحال البي، هذه هي. وهنا جبت لك ال sachet تاوعي الشيرات، راني خواتاتي راني نعمر في ال sachet تاوعي تاع الخضرة، هيا ونديرهم كاع في السلة تاعهم، ومن بعد نستفهم كاع في الفريجيدير. وهنا الطوماط الشيرات كيما قلت لكم هي كانت عندي، قلت حتى كي نكملها باش ما تقعديش تخمج باطل، مع اللي انا شتي ديك تاع اللي وريتها لكم في رمضان اللي طيبتها، قلت لكم خويا جاب لي زوج صناديق طيبتها، هي الحق غير صبتها زعما غير هي راني نربي بها، هذه هكا كاش سلاطه ولا حاجة برك زعما عندي طايبه. هي مع ديك البطاطا، غير البطاطا اللي شوية رخيصة، كاين واحد يبيع فيها 6000، كاين 7000، زعما شوية هي اللي فيها الرحمة. هيا وشريت هذيك القزبر شريت مزرع عجبني، بغيت شوية تاع الاخر شوربة فريك قلت نديرها، وتاني طلبت مني وحده باش ندير لها البركوكس commande زعما نطيبها لها، هيا قلت لها ان شاء الله الا كتب ربي. وواحدة تاني متتبعه معايا نقولها سمحي لي، قالت لي ديري لنا العاودي لي المسمن زعما هكا بالتفصيل، انا نقولها شوفي الشيخ، نقولها اختي سمحي لي برك راني زعما مع القديان ومع غير نقعد ان شاء الله نديرها لاختي، غير نقعد هادو ايامات غير نقعد نديرها معاك ان شاء الله يا ربي. انا بروحي باغي نديرها، باغي نصدق على ميمتي، هذه هي خواتاتي. وانا شي شوية تاع betterave تاني كي راني نقصص فيها، نقلع لها كاع ديك الجلاخ تاعها وندير تاني في ال sachet تاعها باش من بعد نقليها. هيا وكما قلت لكم الشيلات اش باغي نديرو، هذه هي. ودروك الشيلات كي غادي نكمل مع هذه غادي نروح ندير ال ménage تاع الفراش، غادي نروح نغسل. وهنا الشيلات دوك نوريكم، شريت rideau، ديك انا قلت لكم خاصني rideau لل chambre تاعي، هي شريت واحد بصح من بعدها مانيش عارفه وقيلا غادي نبدله، جاني فيه الابيض وما مانيش عارف ما عجبنيش كي جبته للدار، ما عجبنيش، قلت بالك نعاود نبدله. هاكا تشوفوا الشيلات نوريه لكم. هيا وانا شيلات الثوم تاني درتها في صندوق تاعي هذيك صغيرة، صندوق صغير. هيا وهنا اللي لميت كاع الخضرة تاعي، شوفوا الجلاق كاع لميت كلشي الطابله. هيا ودوك واحد شوية هكا دوك نديرهم كاع نقي تاني في الفريجيدير ونستفهم زعما غير هكا نمسح الفريجيدير تاعي راه مقاي غير نمسحها، خاطر كل يوم كي نغسل الصباح الماعين، هيا كل يوم نفتش الفريجيدير هكا كاش طبسي فيه ماكله ما سحقهاش ولا حاجة ولا، هيا نقلعها الصباح نخوي ديك الماكلة اللي ما سحقهاش ما ياكلوهاش ولا صاي، ونقي وندير في بلاصتها هاد الخضرة، ندخل الخضرة كاع تما الفريجيدير. هي الشيله كما كنتو تشوفوا كاع ستفتها. شريت ثاني داك الحار، نبغي انا الحار كي ندير شوربة ولا حريره ولا هكا نقيس في ديك الجوا تاع الحار هكا في ديك في القدرة. هذه هي. وشريت شوية جلبان ثاني، شوية فول هذاك اللي درت به الطعام صاي كملته، عاود شريت ثاني شوية فول وشوية جلبان. هيا وشريت هذا هو اللي زار اللي قلت لكم عليه، ال rideau اللي قلت لكم عليه، ها voilà شريته في ال blanc، هو عنده في الحانوت، عجبني بصح كي جبته للدار ما عجبنيش، رانيش عارف، قلت بالك نشوف نسييه على الثقة تاعي ونشوف. جاني ثاني هبته شغل جاي ماشي مستف، ما جاينيش مستف عريض، جاني غير صغير هبته. هيا قلت نسييه قبل في الثقة ونشوف، الا لقيته ما عجبنيش نروح نجي في بلاصته. هو قال لي تبغي تبدلي زعما ليزار ولا، وانا عجبني غير tapis هكا صغير على حساب ال chambre تاعي غير هكا في الجنب هكا. هيا قلت بالك هذاك نديه وصاي ونرجع هذا. هبته خواتاتي ماشي مدارين، ما نديرش لي زار ابيض زعما هكا، ندير rose، عندي في ال rose، عندي في ال bleu، عندي في البيج، بصح ال blanc ما jamais ما درت ال blanc، ما نكذبش عليك ما درتش في ال chambre تي ال blanc. هذه هي معليش. نبدله ça y est normal، زعما ناس ملاح قال لي بدليه، هي حدايا ماهيش بعيد. هذه هي خواتاتي. وهنايا الشيرات خواتاتي كيما راكم تشوفوا راني مع الطابيات، هادو الطابيات كلحتهم كانوا عندي في ال chambre الفوقه، هيا دروك بدلت درت واحد اخرين كيما شفتوني في الفيديو، درت هذاك ال bleu مع الصالون ال bleu، هيا قلعت هادو كاع اللي كانوا زعما كنا فرشي من قبل وقلعتهم، قلت انا نقلعهم هكا ça y est دوك يحمل الحمان وكاع. انا زعما هذا زعما ماشي موسخ، نبغي هكا نبدل نغسله قبل ما نرده، زعما ما هو لا موسخين لا والو، بصح هكا انا بغات ما هو ما كنت حطاته، هيا قدمته كاع نقيته حكيته كاع، قلت كي يبس زعما كي كلشي نعاود هادو نرفدهم هكا، الا جاك ضيف ولا يجوني ضياف ولا نعاود نحطهم في البيت الزوجة ولا تحتها ولا. هذه هي الشيرات، هكا نقعدو نحمسكم خواتاتي هكا باش نغسلو فراشنا ونقوه مع الماء راه كاين، مع اللي حنا الشيرات عندنا ال page d'eau زعما بالخف نغسل طابيات ولا فراش ولا بالخف نغسلهم، عندنا الماء قاوي من ال page d'eau كاع ال moteur ال pompe بالخف يطلع لي الماء قاوي بزاف، بالخف نغسلهم ونشللهم. هيا هذا كملت معاه خواتاتي راكم تشوفوا ça y est شللته، راني نشلل فيه، ومن بعد هكا نطويهم كاع نطويهم ونديرهم على الكرسي نخليهم يقطروا. هيا ودرك عندي تانيك tapis واحد اخر في ال vert تاع ال chambre تاعي، هو ولا descente-lit تاعو تانيك، هيا حكمتهم تاني غسلته كاع به بال descente-lit تاعو غسلتهم كيما قلت لكم الشيرات. وعندي طابيات واحد اخرين تاني تاع ال hall تاع ال couloir، عندي زوج تاني نغسل فيهم، واحد تاع الفوق وواحد تاع التحت. هذه هي الشيرات. هنايا تاني هاك تشوفوا خواتاتي هذا تاع ال caniche شوية ثقيل، هيا قلت نغسله وخليه يبس، هذا نخليه يبس واحد اليوم ولا 3 ايام، نديرها مع الحيط هكا ونخليها parce que هذا يشد شوية الماء، خاف هي بعدها يطلق لي الريحة ولا حاجة. هيا قدرتهم كاع حكيتهم خواتاتي. هيا كيما قلت لكم خواتاتي هذا شوية ثقيل زعما اللي قلة يبس واحد اليوم ولا 3 ايام، هيا كي يبس كيما كان نلويه كاع ونرده هو ب descente-lit تاعه. هادو قلت لي انا نبغي نحطهم غير في الشتاء، ما نبغيش نحطه في الصيف، في الصيف نبغي ندير لهم غير حاجة رقيقه. هذه هي خواتاتي، ما تنساونيش خواتاتي الشيرات حبيباتي، ما تنساونيش ب j'aime و commentaire شباب وتدعيم في الصفحة خواتاتي. هكا نهار نحبس فيكم باش تنوضوا تغسلوا وقلعوا هذيك العجز عليكم، هيا ونوضوا تغسلوا هكا فراشكم وتنقوا صوالحكم، على الاقل هكا غدوه يجونا الضياف ولا يجونا هكا الحباب ويجونا كونوا فراشنا نقي وديارنا نقيين ودنيتنا كاع مقيه. هذه هي خواتاتي، حمسكم باش تنوضوا ديروا ال ménage، تنقوا صوالحكم وتنقوا الصيف راه جاي هذا غير تاع خرجات وتاع دخلات الصيف حاجة يصحاب الباك ان شاء الله يا ربي نطلب لهم ان شاء الله ربي ينجحهم يا ربي. ان شاء الله بنت اختي عندها الباك ان شاء الله ادعوا لها ان شاء الله يا ربي تربح ان شاء الله يا ربي، وكاع اللي راه يفوت كاع اللي راهم يفوتوا ان شاء الله يا ربي يدوه ان شاء الله. وصحاب ال BEM تاني كنطلب لهم كاع النجاح تاني هما ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. وكما قال لك واللي كاع اللي يتعب ان شاء الله ينجح. هذه هي ينال ان شاء الله. هذه هي الشيء خواتاتي، هذه هي ان نخملوا صوالحنا كما قلت لك، الخرجات راهم جايين وصحاب الباك العروسات كلش، هيا ونقوا صوالحنا ونرفدوهم. ها كما قلت لكم الشيء دوك كي نكمل مع هذه، كيما نكمل مع هذا الفراش، انا عندي سبقات للصاله تحت اللي عندي في ال étage التحتاني، نهوفو الثاني كنقي كاع ديك الصاله نخملها ونقيها، هيا وغسلتها كاع نغسلها كاع الفراش تاعها كيما قلت لك الطابيات وكاع عندي طابيات تاعها جديد نعاود نحطهم. ال rose هذاك اللي كان الفوق خاطر هو التفريشه غادي نهود التفريشه اللي كانت فوق ال rose غادي نهودها لتحت، غادي نهودها لتحت باش نوايا. وعندي ال tapis تاع هذاك فوقاني تاني كنهوده ال rose، وعندي واحد اخر في ال noir، هيا نهودهم نفرشهم نقي كاع ديك الصاله نخملها نقلع اللي سخن نغسلهم نمسح ال faïence نمسح كلشي نقيها نقيها. هذيك يجي لا جاي ضيف هكا على ضيف على غفلة ولا حاجة تكون على الاقل الدار نقية، قعد كلشي نقي كيما قلت لكم خواتاتي. هيا دوك تبقى لي غير الكوزينة كي نكمل كلشي كاع كلشي ça y est الكوزينة هي التالية نقيها. هذه هي خواتاتي، ما تنساونيش الشيرات خواتاتي ب j'aime و commentaire شباب وتفعيل الجرس، partage شيرات، بارطاجوا لي شيرات حبيباتي، دعموا لي الصفحة تاعي الشيرات. هذه هي خواتاتي، هذا هو كملت ça y est دوكا نسيق في الحوش. هذه هي، اتهلاو في روحكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.